السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتنا وأحبابنا، مرحبا بالشعب المغربي. قادمة من أنجح القويرة من حدادة الحدادة. موضوع اليوم هو موضوع الخرائيين، أخوتنا البغال. ما عارفين الشيء ديال الله هذوك الكراغلة، والكراغلة انتوما اللي داخلين عندي وكتسبوا وكتقولوا وا ملككم، ملكنا وياه، ملكنا وياه. هذاك ملك نتج نتج الراس انتو يا الكراغلة، ولا ما فهمتوش؟ هذاك ملكنا، باي ملكنا، هذاك ملكنا الغالي محمد الساري، ناصره الله وإياده. انتوما مالكم؟ امين دني كما قالوها خوتنا شلوح، امين دني، امين دني يا دولة عوكي سيستان، امين دني يا دولة عوكي سيستان. مالكم؟ مالكم كتنبح بحال كلاب؟ كتبانوني انا كلاب، والله كتبانوني كلاب بالله وبالله، كتبانوني انا كلاب بالنسبة لي انا. مالكم يا دولة عوكي سيستان؟ مالكم؟ ها؟ مالكم يا الكراغلة؟ مالكم؟ ها؟ ما رضيتوش على الواقع؟ تبون ديالكم، تبون ديالكم، مالكم؟ ها؟ يا دولة، شاو شاو شاو، يا دولة التبونيين، يا دولة عوكي سيستان، ها؟ مالكم؟ مالكم يا دولة عوكي سيستان؟ مالكم؟ مالكم يا الكراغلة؟ مالكم؟ كرغو انتوما كرغوليين، كراغلة حيتاش كنعيط لكم كراغلة، حيتاش انتوما كراغلة ديال ما تصح. عندي ما ندير ليكم، داكشي راه ديال الله. انتوما حكمكم فرنسا، شكون هي امكم؟ هي فرنسا من الاخر. علاش حنا غادي نقولوا لا ما كتحكمش فيهم فرنسا؟ امكم هي فرنسا، حيتاش اش بغيتو من عندنا حنا المغرب؟ اش بغيتو من عنده؟ يا دولة عوكي سيستان، يا دولة عوكي سيستان، عبر عليكم السي موتور كي داك النهار فين قال لكم نتوما دولة فاشلة، دولة فاشلة، فريمون دولة فاشلة. مالكم؟ هاو هاو والمغرب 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 والمغرب، فايتكم يا ولاد الكلبات من المغرب، فايتكم يا الكرغوليين الكراغلة، يا الكراغلة يا دولة عوكي سيستان. ها حكمكم فرنسا يا ولاد الكلاب، حكمكم فرنسا، شكون هي امكم؟ هي فرنسا من الاخر. انتم غادي تقولوا لا، ما انا غادي نقول اه، حكمكم فرنسا. انتم ما عندكمش ورقه استقلال، جيبوا لي يعني ورقه استقلال ديالكم، غادي نقول لكم شابو ليكم. ما عندكمش، ما عندكمش، عندكم بيوت ديال الدعاره، حاشاكم، عندكم بيوت ديال الدعاره ديال الجزائريين. علاش ما تقولوش الواقع ديال الجزائريين؟ علاش ما تقولوش حنا عندنا بيوت دعاره؟ هذا هو الواقع، علاش حنا غنبقاو كندبوا على بعضياتنا؟ هذا هو الواقع، هربوش منه. فهمت ما فهمتوش؟ ما تهربوش منه. الجزائريين غنبقى معاكم حتى الاخر. سمحوا لي اخوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، سمحوا لي كنعتذر منكم، كنت عندي شي ناس لعم غدار، الناس تبقى خلق الله. نكملوا على الفيديو اللي قلت لهم دوك الجزائريين دخلوا عندي شي بعضين كعايروا كيسبوا كيقذفوا، انا ما ندير لهم والو، ما حاسبهمش، انا ما ندير لهم والو، حتى شي فيديو بحالنا بحال ولاد الناس. هما القذف السبان ما خلاو المعيور، علاش اخوتي غيتعاذروني انا؟ غادي علاش
علاش حتى شي فيديوهات بحالي بحال ولاد الناس عندي الله عندو الخوت بحال بحال ولاد الناس ماشي حنا كثر منكم ماشي حنا قلل منكم هو الفري. انا نقول لكم الجزائريين والجزائريين انا نقول لكم ما عندكمش دوله الدوله ديالكم هي ديال دوله فرنسا كنقول لكم الواقع انا كنقول لكم الواقع الدوله ديالكم دوله فرنسا شكون اللي حاكمها لدابا الجزائر ماشي فرنسا ماشي فرنسا هي اللي عاتيكم من ديك الدوله فرنسا هي اللي حاكمه في كل شيء هذا هو الواقع عشان ينكذبوا على بعضياتنا فرنسا قلت لكم انتم ما عندكمش ورقه الاستقلال انا نكذبوا على بعضياتنا الجزائريين انا كنقول لكم احشم عليكم اكتعايدوا مالكنا احنا كنموتوا على الملك انا كنقول عاش الملك انا كنقول عاش الملك الله يخلينا سيدنا الله يخليه ديما تاج فوق الراس هو أمير المؤمنين سيدنا الله ينصره ويحفظه وربي طول عمره ويخليه لينا ويخليه ديما تاج فوق الراس عاش الملك فهمتوا الكناغلة كناغلة سدوا شوف شوف فهمكم أنتوا الله يهديكم سدوا شوف فهمكم أما ما غيش عارفوا على الصداع كامل توما فهمتوا الكناغلة ما فهمتوش مع كناغلة شوية تفهموا ما قالين انت زفت هم بيت هذا قالين انت وزا ممكن تقارن الجزائريين رقم التحف المشاكل كاع ممكن تقارن انتما بصفتكم الجزائريين انا كنقول لكم كراغوليين كراغلا انا كنقول لكم كراغلا انا كنقول لكم تبغيو ولا ما تبغيوش الكراغلا تستاهلوا كلمه كراغولي تستاهلوها عرفتوا علاش علاش انتم كتسبوا خوتكم المغاربه داخل وخارج ارض الوطن حبيب وكتسبوا ملكهم اللي هو السلطه هو الواقع حنا كنموتوا على الملك وكنستاو على الرايه المغربيه انتوما مالكم مين دني امين دني امين دني يا دوله عوكي سيستان امين دني فهمتوا ولا ما فهمتوش الكراغلا هي الكراغلا انا كنقول لكم كراغوليين كراغلا ما عندكم ما ديروا انا كنقول لكم هادشي في الوجه ماشي تقول انا كنقولها في ظهوركم انا كنقول لكم في الوجه كراغلا كراغلا وغادي تبقاو كراغلا وغادي تموتوا كراغلا انتوا ما فهمتوش كراغوليين ممكن تعرفي الاحترام ما تسبوش سيادكم انتوا ما فهمتوش الكراغلا ما تسبوش سيادكم ممكن تقاضين الله يبعدنا عليكم اودي الله يبعدنا عليكم في اقرب وقت الله يبعدنا عليكم يا ربي انا بغيتو هذاك الحدود ما يتفكش انت ما فهمتوش انا بغيت هذاك الحدود ما يتفكش علاش انا كندير في الدوله ما انا كنقول لهم انا ما بغيتكمش تفكوا هذاك الحدود علاش انا كيستاهل ما يتفكش ربي طول عمرك سيدي ربي طول عمرك وخليك لينا وخليك ديما تش فوق الراس والله يشافيك ويعافيك وربي يزيد قدرك وربي يزيد في عمرك يا ربي امين في هذا النهار هذا انا بغيت الحدود ما يتفكش مع ذوك الكرغوليين حيتاش هما اعداء الوطن يا ربي يا ربي طول في عمر سيدي يا ربي طول في عمر سيدي الله يبارك في عمر سيدي الله يبارك في عمر سيدي وخليه لينا وخليه ديما التاج فوق الراس هو التاج
تاج راسنا، ملك تاج فوق الراس، هو الواقع. تبغيو ولا ما تبغيوش الكلاغلا، بغيو ولا ما تبغيوش، هذاك ملكنا، عزنا، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ عزنا ذاك السيد، ملكنا وعزنا، وربي شافيه، وربي طول عمره، وربي خليه لينا. أنا كنقول لكم هذاك ملكنا، وهذاك قدرنا، وهذاك السيد هو أغلى سلطة في العالم. أعلى سلطة في العالم، فهمتوا يا الكراغلة؟ فهمتوا يا الكراغلة؟ أنا ما فهمتوش، حيتاش أنتم كرغوليين، ما كتحترموا سيادكم، كرغوليين، ما عندي ما ندير لكم يا الجزائريين. أبارك من الفضايح الجزائريين، أبارك من الفضايح، أنا كنجيب لكم الحقيقة في دقيقة. لا ما عنديش مع ذاك الشي ديال هكا هكا ونلونكم ولا لا، هذا ما على باليش، انا ما كنلونش، فهمتوا الجزائريين؟ انا ما كنلونش، هذا ما على باليش، هذا ما نلونش اعداء الوطن، وحنا ضد اعداء الوطن، حنا ضدكم، فهمتوا ما فهمتوش؟ حنا ضدكم يا اعداء الوطن، الله يبعدنا عليكم يا أعداء الوطن. هذا هو الواقع. عاش الملك، عاش الملك، كما قال صاحب الجلالة، اللهم كتر حسادنا. هذا هو الواقع، اللهم كتر حسادنا. أنا كتير حسد من المنتزات والخيرات، ولعنة الله وعلى أعداء الوطن، الله يبعدنا على أعداء الوطن. وعاش الملك، هاو هاو شتوه، كان موت على الراية المغربية، شتوه طربوش مغربي، تعال تطاو يا الجزائريين، هاكم، الله يبارك في عمر سيدي، الله يبارك في عمر سيدي، الله يبارك في عمر سيدي، الله يبارك في عمر سيدي. ده هو الواقع. عاش الملك، والعزاء للحاقدين، والعزاء الجنان السوء، اللهم كتر حسادنا، والعزاء للحاقدين، والعزاء الجنان السوء. حطوا حوضاتكم على الحيط يا أعداء الوطن، والعزاء للحاقدين، والعزاء الجيران السوء. انتما عجيران السوء، اش واحد مهامكم؟ اش واحد ما عطيكم أهمية بحال انتما؟ ما مكينينش، لكن نقول لكم انا فري، انتما مكينينش، مكينينش في القاموس ديال اوروبا، ولا كاينين في القاموس ديال افريقيا. فهمتوا ما فهمتوش يا اعداء الوطن؟ والعزاء للحاقدين، والعزاء الجيران السوء. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، وعاش الوطن الحبيب. واستحوا راسكم على الحائط، فهمتوا يا الكراغلة؟ فهمتوا ما فهمتوش يا الكراغلة؟ انا كنقول لكم كرغوليين، انا ما قادرين توزنتو من بعد، كرغوليين. العزاء للحاقدين، والعزاء الجيران السوء. انتما جيران السوء، انا كنقولها لكم، اوروبا كامله كتقولها لكم، افريقيا كامله كتقولها لكم، والعزاء الجيران السوء، والعزاء للحاقدين. احنا الحمد لله عندنا ملك، وعندنا امن عم رادار، اما ما حقدكش، ما حقدكش، عندنا امن، نعم رادار، نموت عليهم، نسطع عليهم، نسطع على الامن المغربي. انا كنحمق عليهم، انا ملي فان ديال الامن الوطني، انا كل نهار كنتفرج في فيديو ديالهم، انا فان ديالهم، فري انا كنقولها في فيديوهات، انا فان ديال الامن الوطني، وكنموت على الامن الوطني،
وانا كنتفرج ديما في فيديوهات ديال الامن الوطني، فمنطبع بزاف الامن الوطني. يلا يا الجزائريين استحوا راسكم على الحائط، شو شديتوا استحوا راسكم على الحائط، ما عندكم ما تصوروا. حنا حيتاش ملكيين الحمد لله، وكنموتوا على الملك، وكنموتوا على العلوية، كنموتوا على البسعة العلوية. أنا مغربي وأفتخر، وكنقول عاش الملك، فريمو عاش الملك. الله يخلينا سيدنا، الله يطول عمره، الله يشافيه ويعافيه، وربي يطول عمره ويخليه لينا، ويخليه ديما التاج فوق الراس، ويبعد عليه أعداء الوطن والأعزاء للحاقدين والأعزاء الجيران السوء. يلا استحوا راسكم على الحايط، فهمتوا يا الكراغلة، استحوا راسكم على الحايط. أما عندكمش فين ترقدوا، أما عندكمش أنا قال لكم ماكرون، قال لكم تونة، ما كتكسبوا حتى وزة، قال لكم تونة، ما عندكم حتى شي حاجة، ما عندكم دولة، ما عندكم تراب، ما عندكم. لا قال لكم ماكرون، هو قال لكم مباشرة، قال لكم يا أعداء الوطن، قال لكم نتوما ما عند بابكم حتى شي كيرة ديال الجنة، عابقة بحكم، قاد حكم، قاد حكم هكاك. المغرب راه فايتكم، فايتكم يا ولاد الكلبات. انا كنقول لكم يا ولاد الكلبات، كلاب نتوما، كلاب، حيتاش نتوما كون كنتو عارفين شناهي الجورة، كان ما تسبو الجار ديالكم اللي نحن اللي هما حنا المغاربة. الحمد لله حنا عندنا ملك وعندنا امن وطني، لا عمرها دار ما يحقدكش، والله ما يحقدك امن وطني بالله. يقول لك مرحبا، شنو اللي كاين، مرحبا نساعدوك، مرحبا. كنحمقوا على الامن الوطني، وعاش الامن الوطني فري، عاش الامن الوطني فري. والجزائريين هالي تكسبوا، هالي تكسبوا، هالي تكسبوا، هالي تكسبوا، هالي تكسبوا. يلا استحوا راسكم على الحائط، الحائط شدوه وضربوا ريوسكم. قال حنا كنقولوا عاش الملك والعزاء للحاقدين والعزاء الجيران السوء. وذوك البوليزاري اللي انتم عندكم في هذيك الدوله، دوك ما نقولوا ما دوك اعداء الوطن، معروفين معروفين، هذوك كيديروا هذوك داكشي، دوك الافعال الخبيثه معروفه. اش غادي نقول لكم يا الجزائريين، لعنة الله وعليكم، لعنة الله وعليكم، صبا صبا. انا كنعطي لكم القصح نيشان، نيشان انا كنفرشكم. علاش كتخافوا مني؟ كنفرشكم، كنفرش لكم الخطط ديالكم. وهذوك اللي سبوني انا في الكومنتات، انا كنقول لكم سيروا لعنة الله وعليكم، سيروا ان ربي بغيتو يذكرونا ويخشيها فيكم، هذا هو الواقع. انا بغيت لكم الزلزال، انا بغيت لكم الزلزال، زلزال يا الجزائريين فري، فهمت ولا ما فهمتوش؟ انا بغيت لكم الزلزال، كاع هذول اللي كتبوا لي الكومنتات، الله يعطي لكم، الله يعطي لكم الاعدام، هذا هو الواقع. ما انا ما كنسبش الجزائريين الحرين، وما فاهمين وعارفين وخارجين كدبروا على راسهم العمراد، هذوك ولاد الناس ما عندي ما نقول لهم. انا كنسب هذوك الكراغيله اللي كيعيروني انا في الكومنتيرات، الكراغيله، كراغيله، هاكم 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 يا الكلاب، هاكم يا الكلاب، يا الكلاب، نبحوا نبحوا، هاو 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 هاو، قاعد نبحوا. حنا تالفين عليكم،
حنا الحمد لله حنا الدولة وكنموتوا على التراب الوطني وكنموتوا على الملك. الحمد لله حنا عايشين ملوك، عايشين ملوك في هذيك الدولة، والحمد لله عندنا ملك موتوا عليه ونحبوه، هذاك بانا وتاج راسنا، عايش الملك. صحوا راسكم على الحال، اسمحوا لي اخوتي المغاربه كنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.